Nous arrange pas du tout. انا وحده نحب نشري الاخر تاوعي tous les mois تاع 25 kilos، ça m'arrange، نشريها tous les mois. و5 ريتلات انا ماشي كل يوم نروح نشري ندير la chaîne نحوس على ريتلا. حنا الجزائريين نستعملوا بزاف الزيت في القليان، في الكاطو، في كل شيء. انا ça nous arrange pas. انا وحده هذا الموضوع ما يهمنيش خلاص. انا المهم 5 ريتلات تاعي نروح نشريها tous les mois ولا tous les 15 jours normalement. انا ما تساعدنيش. انا ماذا بيا يخلوه 5 ريتلات، ça nous arrange كاع. حنا رانا في العائلة تسيبي 15 عبد في الدار، 10 عباد، ريتلا واش حتسد؟ دائما تروحي تشري ريتلا انت دائما. Non non، ça nous arrange pas. يا استاذ، يا سيدي، يا سيدي الرئيس ولا يا سيدي، خلونا 5 ريتلات نتاوعنا، خلونا 25 كيلو تاعنا. حنا الشعب الجزائري هذا واش عايشين بالزيت والسميد، وان شاء الله يوفقكم.